هذا المكان الحلو موجود بهولندا، والأكل والشرب فيه مجاني، فهيك لازم تجمعوا الأصدقاء أو العيلة وتروحوا لهونيك. المكان بمدينة ألميلو بهولندا، وهذا هو العنوان. فيكم تحجزوا الأوتيل أو بس تدفعوا 17 يورو ونص لتدخلوا المسبح ليوم كامل. يوم السبت والأحد عندهم 20 يورو. وهاي غرف تبديل الملابس، وهون الخزنات مع القفل بتحط فيها أغراضك. المسبح بيفتح من الساعة 9 لحتى 10 بالليل. ال ice هون مجاني، طبعا الأولاد أكلوا شي 20 مرة ال ice، بالإضافة إلى الفواكه، وعندهم كمان العصاير والمشاريب الباردة والساخنة كلها مجانية. المكان هاد كتير مناسب للعائلات واللي عندها أولاد صغار، كتير حينبسطوا هون. ولكن الملاحظة، جيبوا معكم سندويشات أو أي شي لياكلوه الأولاد، لأنه هون ما رح تلاقوا غير الشغلات اللي أنا ذكرتها. وفي هون كمان قسم خاص للساونا، وقسم خاص للبرونزاج إذا أنت أبيضاني بدك تسمر حالك. وأحلى شعور لما بتكون بالمي الدافية وبتساقط المطر وبتكون باردة شوي. بنصحكم بالمكان، تضلوا بخير وصحة وعافية يا رب.